بالنسبه للمسؤوليه ديال المكتب المسير كما قلتي، لا قدر الله ما كان والو، هو رئيس النادي والمكتب راه دائما متحمل مسؤوليه. راه كما كان انت دابا انا اللي متحمل المسؤوليه مع المكتب المسير، ما غيتحمل حتى شي واحد اخر. ما كاينش شي واحد اللي غيجي في اسفي وغيقول لي لا قدر الله ما كان والو ويقول لي انا متحمل معك مسؤوليه. دونك المسؤوليه مادام حنا قبلنا ان نتحمل المسؤوليه فحنا تنتحملوها بالقناعات ديالنا. دونك وكما كان هذا الاسم ديال المدرب اللي غنتادبوه، شكون هو مثلا هذا المدرب؟ واش كاينه اون فورميل في الكره القدم اللي غادي تنتدب مدرب غتجيب معاه النتائج؟ كون كانوا مدربين تتنتدبهم وتتجيب معاهم النتائج، راه كلشي يمشي راه محطوطين، كل واحد تجيبو وتيجيب لك النتائج. ولكن راه كاين منظومه، راه كاين مدرب تنجح في هذا النادي وما تنجحش في نادي اخر. فاش يجي يمكن من اسباب نجاح المدربين، بعض المدربين داخل واحد النوعيه المدربين اللي نجحوا داخل اولمبيك اسفي، خاصه مدربين الشباب، وحتى المدربين اللي نجحوا سابقا راه نجحوا في الفتره ديال فاش كانوا في الشباب ديالهم. دونك هاد المدربين يمكن هاد لا فورمول هادي هي اللي تتنجح داخل اولمبيك اسفي مجموعه من الاعتبارات. ثانيا المدرب فاش ينجح داخل اولمبيك اسفي بالعمل ديالو، اولا بالكفاءه ديالو، بطبيعه الحال بالظروف اللي تتوفر ليه. دونك الا كانوا مدربين تينجحوا داخل اولمبيك اسفي راه حيت المنظومه كلها تتساعد على النجاح. راه ماشي الرئيس ولا المكتب تينجح بوحده والمدرب ما تينجحش بوحده واللاعبين ما تينجحوش بوحدهم. ومن ناحيه المسؤوليه راه دائما حنا متحملين المسؤوليه، راه ما عمرنا تهربنا من المسؤوليه وكما كان الاختيار ديالنا. دونك حنا عندنا قناعه نتمنوا من الله انه نتوفقوا فيها، والتوفيق من عند الله اللي متاكدين منه بانه راه السي القيسر خلال المعاشره ديالنا راه غادي يدير في اكثر من جهده وغيعطي يعني وغادي يجتهد وغادي يكون العمل اليومي. وتنظن انه فاش انسان فاش يكون تيجتهد تكون العمل راه تيعطي النتيجه ديالو. ثاني حاجه هي ديال الانتدابات. تنظن في من انتدبوا شي لاعب نديروا ليه ندوه صحفيه ما سبقش يمكن درناها. وحتى الفرق الوطنيه راه ما كاينش واحد تينتدبوا تيدير ليه ندوه صحفيه بوحدو، مدرب ومن بعد يسوبو يمكن فاش نكملوا التشكيله ديالنا يمكن لينا نديروا واحد اللقاء مجموعين ونقدموهم للصحافه، يمكن لكم تاخذوا عندهم دي انترفيو. هذه ما كاين حتى مشكل. لا باج اللي تهضر على فيسبوك سي لا باج اوفيسيال ديال النادي، سي باج اوفيسيال. راه الفرق العالميه كلها تتواصل باج فيسبوك ولا انستغرام ولا تويتر. راه كاين اللي تيديرها تويت، رئيس امريكا راه تيديرها تويت وتياخذ به العالم كامل. دونك لي نوفيل تكنولوجي راه كاينين، وهذيك صفحه رسميه ديال النادي تناخذوا منها. ثاني حاجه بالنسبه انا بغينا جسمتي وقلتي بان المدرب هذه كلها روايات ما كايناش. انا سنأكد بان روايات ما كايناش نهائيا. الحقيقه ديال استقاله المدرب الدميعي اللي تعرفها بعد الله سبحانه وتعالى هو سي هشام الدميعي، ونهار يمكن نتواصلوا معاه راه يمكن لكم تسولوا على اسباب الاستقاله ديالو، ويمكن راه تواصل مع بعض الاخوان وقالها بانه اسباب شخصيه وعائليه. وما بغيتش ندخل انا في لي ديتاي ديال كيفاش تلاقيتو نهار قبل ما يمشي لا كونسونطراسيون الماتش ديال هذا. وبغيتش نقول لك بانه راه عندي دي زيشونج بار ميل ديال لي جوور وتنفاليديو ديال العلم. اي جوور تنبغوا نتادبوه مع السي القيسر لا ميم شوز، سي كون ايشونج بار ميل لا ليست دي جوور. دابا اخر ليست ديال لي جوور بالنسبه لي التصور ديالو ديال التركيبه، سواء اللاعبين اللي كاينين سواء اللاعبين اللي خصهم يغادروا، راه عندنا اون ليست اوفيسيال جايه من الميل ديال السي القيسر واللي تنبارطاجيو بينا واللي تنخدموا عليها. ولا ميم شوز كانت مع السي الدميعي. وانا شوي با جونغ دو بريزيدون اللي نخرج بحال هاد الاسرار ونخرج نقول لك ها انت صيفط لي الدميعي هاد اللعاب اللي تتهضر عليه انت ولا تيهضروا عليه في لا ليست اوفيسيال بار ميل 3 جور ولا 4 جور قبل ما نتادبوا انايا. دونك انا شوي با جونغ. دونك هذيك امور داخليه. اللي كاين هو انه المعني بالامر الرئيسي هو السي هشام الدميعي. الاستقاله ديالو قدم الاسباب شخصيه وعائليه وصحيه. دونك تنبقاو في هذه النقطه هذه. الا عندك شي تصريح ديالو في شي تيقول هذا الشيء اللي قلتي انا نجاوبك عليه، مي دي رومور بحال هكا انا ما نجاوبش عليهم لانه ما تيستحقوش نجاوبوا عليهم. بالنسبه للطموح واللقب ما كرهناش. قلتي على الاقل نجيبوا شي بطوله عربيه. واش عرفتي شكون لعب البطوله العربيه؟ زعما فاش تنبخسوا اون سامبليفي تنجيو نحطوا الامور بحال هكا وتنقولوا على الاقل طموحنا نفوزوا بالبطوله العربيه، علاش لا؟ ولكن ما نقولوش على الاقل نجيبوا البطوله العربيه بحال هذه البطوله العربيه لاعبين حنا التورنوا ديال. راه كاين فرق اللي عندها لعاب واحد عنده ميزانيه ديال اولمبيك اسفي،
فرقه تلعب في الدوري السعودي راه عندها لاعب ديال اسفي عنده دوبل، عنده الراتب السنوي ديالو هو الميزانيه الضعف ديال الميزانيه ديال اولمبيك اسفي. ولكن هذا ما تيعنيش الا لعبنا مع الفرقه غا الطموح ديالنا نفوزوا عليه. مي تنقولوا حنا ديجا فاش لعبنا اون كوباراب وفاش نمشيو، وانا كنت نتمنى وقلت للاخوان انا كنت نتمنى هذاك الاحساس اللي حسيت انا كرئيس نادي في القرعه ديال كاس محمد السادس الانديه البطله العربيه، تواجد فريق اولمبيك اسفي ضمن قائمه اللي فيها فرق عربيه افريقيه واسيويه عريقه بالالقاب ديالها القاريه والوطنيه، راه هذاك راه فخر كبير. وقلت لهم جاني واحد الاحساس بانه الا ذقتي الحلاوه ديال هذا الطعم ديال انك تواجد في هذه المسابقات القاريه خصك تضارب كل سنه باش تبقى في هذا. وهذا هو السر يمكن ديال الفرق الوطنيه اللي تيبداو يشاركوا، في انه فاش تمشي تشارك كوب دافريك وتعيش هذوك الاجواء تيولي عندك طموح واحد، لاعبين براسهم تيولي عندهم يعني طموح واحد انهم خصهم يعاودوا يعيشوا هذيك المغامره. وهذه اللي تتبنى ثقافه النادي وثقافه الالقاب. حنا غاديين تنقربوا، راه ديك السنه راه قربنا لكاس العرش وليدي بريسك، راه كون جاب الله وربحنا وما دخلتش هذيك الكره الثانيه كره تاع حنا تنقولوا راه ما بقيناش هذيك زيرو لقب. مي تنحاولوا تنجتهدوا بالامكانيات ديالنا. نتمنوا هذه السنه هذه يبان نتوجوا مع السي القيسر، راه كلشي عند الله قريب بالاجتهاد وبالعمل. مي اللي نضمنوا الجمهور ديالنا هو الاخلاص للفريق ديالنا، الحب ديالنا للفريق ديالنا، التفاني نديروا اللي في جهدنا بالامكانيات ديالنا. ولكن راه كما في بطولات ديال العالم كامل راه كاين واحد التصنيف الانديه على حسب حتى الميزانيات وعلى حسب اللاعبين اللي عندها. وحنا يعني كما قلت حنا قربنا في هذه السنوات الاخرى الفرق اللي تتنافس المقدمه. نتمنى ان شاء الله نبقاو في هذيك الكوكبه باش على الاقل نكونوا قراب باش الا تحت الفرصه، لانه كاين بعض المواسم تتكون ظروف معينه تتخلي تكون عندك فرصه انك قريب للبوديوم ولا قريب المرتبه الثانيه ولا الاولى، انك خصك تكون موجود باش تاخذ هذيك الفرصه ما تكونش بعيد. بالنسبه للجمهور ديالنا حنا ما عمرنا يمكن فريق اولمبيك اسفي والمكتب المسير ديالو السنه هذه يمكن خرجوا بعض المنابر ما تنقولش محليا مي وطنيا وهذا، ولامونا يمكن علاش ساندنا الجماهير ديالنا من بعد الاحداث ديال مراكش في ماتش ديال لالي. حنا كانت قناعات خاصه ديالنا بانه شفنا ديك الساعه بانه كان ضروري نساندوهم. حنا في الاحداث الاخيره كما قلتي الامور لان كانت تنهضروا على مسائل اللي وقعت خارج الملعب، رغم انه الاحساس ديالنا بانه يعني ما يمكنش الجمهور ديالنا يشارك في هذيك الاعمال الشنيعه اللي درناها. ولا كان شي حد كما بغى يكون، حنا تما ما بقيناش نهضروا على جمهور، تنهضروا على مواطن مع مواطن دار هذيك الافعال فانه تستحق العقاب اللي خصو يستحقوا. وراه كاين تواصل دائم وكاين عمل ان شاء الله باش نساندوهم. وكما قلتي باش يرجعوا الجمهور هو مكون مهم الا كانت المنظومه ديال الفريق كلها يعني في المستوى، لا من ناحيه السير والتدبير، لا من ناحيه الاداره التقنيه، لا من ناحيه ديال اللاعبين. غادي نفتقدوهم في الماتش الاول للاسف ادوميسيل. دونك حتى هذاك لافونتاج انك تلعب ادوميسيل ما تيبقاش بهذا الويكلو، ولكن نتمناو ان شاء الله نتغلبوا عليه باش على الاقل في البطوله الوطنيه باش نبداو. تنظن اول لقاء اللي غادي يكون فيه الجمهور ديالنا هو اللقاء ديال البطوله العربيه اللي غيكون غالبا مازال ما حددناش التاريخ، ولكن بحكم انه تيكون توافق بين الفرق غالبا غادي نختاروا الاسبوع الثاني ديال شوتنبرغ يعني لا يمكن لعبوا قبل جوبونس قبل يمكن لعبوا لا كوب ومن بعد نقدروا نختاروا لو 8 ولا 9 ماتش باش نلعبونا ادوميسيل، ومع يكون اول مناسبه باش نلعبوا مع الجمهور ديالنا ونستعدوا الذكريات ديال البطوله العربيه ديال 2005 اللي كاينه ان شاء الله. وكما قلنا انه نحققوا نتيجه ايجابيه ان شاء الله في البطوله العربيه بطبيعه الحال كاس العرش، رغم ان البعض كيشوف بان قرعه ما كانش سهله، مقابلات قويه، ولكن اللي بغى يفوز بكاس العرش خصو ينتصر على هذه الفروق هذه ان شاء الله.